الحبيبات والغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا ومرحبا بيا معكم في القناه ديالكم بلاله اسماء سطيبل. كنتمنى ان شاء الله تقضيو وقيته زوينه معايا هذا النهار. ولكن قبل ما نبدا الفيديو اسمحوا لي على الصوت تاعي شي شويه لحقاش عيانه ما نمشي معكم بس. وانتم كالحبيبات ديالي ساشي بان اليوم جايبه لكم واحد الوصفه اللي غنيه عن التعريف الصراحه. لا باز ديال لا باتيسري فرونسيز الا وهي لا بات فويتي. لا بات فويتي اللي بيان سور غادي تقولوا لي كنا ديجا شفناها، بيان سور ديجا شفناها، ولكن شفنا لا بات فويتي كلاسيك. aujourd'hui حابه نبارطاجي معكم لا بات فويتي انفيرسي، c'est-à-dire سي دو ميثود ديفيرونت، ولكن الصراحه حاجه رائعه، حاجه الصراحه ماشي واعره في الخدمه غادي تشوفوا نتوما بنفسكم، ولكن النتيجه كتجي روعه. سيرتو اللي كونسيي باش نديروها سيرتو في الملفي في لي غالي دو، اللي حابه حتى هما نبارطاجي معكم. ولكن قلت علاش لا، هنبداو ان شاء الله بلا بات فويتي انفيرسي قبل ان شاء الله ما ندوزو ليطاب الاخرى. دونك الحبيبات ديالي، الى الفيديو ديال هذا النهار عجبكم ما تنساوش تشاركوه مع الاصدقاء تاعكم والمعارف تاعكم ان شاء الله باش تعمل فائده. بيان سور ما تنساوش تخليو لي دي كومونتير، صافي توجور شو كور باش نشوف ان شاء الله الا جربتوها وتعطيوني ان شاء الله زعما الراي ديالكم في الوصفه هذه. وانتو كالحبيبات ديالي ما غاديش نطول عليكم، غنخليكم غادي نمشيو ان شاء الله نشوفوا شنو هما لي زيتاب سيرتو شنو هما لي زانغريديون اللي كنحتاجوا ليهم باش نديروا الوصفه ديالنا. يلا نمشيو على بركه الله. دونك فوالا حبيبات ديالي، ها نتوما كي كتشوفوا ان شاء الله الوصفه ديالتنا كيف تنقول اليوم هي عباره عن لا بات فويتي انفيرسي اللي غادي نحتاجوا ليها ان شاء الله. معنا عندي 600 غرام ديال لا فارين، تنختاروا واحد لا فارين اللي تتكون زوينه. انا هنايا الصراحه كناخذ واحد لا فارين ديال الحلويات. غادي نحتاجوا 300 غرام ديال الماء بارد، وغادي نحتاجوا لواحد 10 غرام ديال الملحه الرقيقه. هذا فيما تيخص لي زانغريديون ديال لا دي ترومب. بالنسبه لي زانغريديون ديال الطوغاج غادي نحتاجوا لهم ان شاء الله هنايا واحد 600 غرام ديال البور. انا هنايا اختاريت واحد البور، الصراحه اختاريت البور بريزيدون لحقاش هي اللي كتكون عندنا قاصحه، ما تتكونش ديك الزبده تتكون رطبه، لحقاش فاش تتكون الزبده شي شويه رطبه تتعذبنا شويه في الفيوتاج. وغادي خصنا ان شاء الله واحد 200 غرام ديال لا فارين، يعني سي الميم فارين. دونك الحبيبات ديالي هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو لهم. غنديزو ان شاء الله تو سويت نشوفوا الطريقه ديال العمل ديال لاباط الحبيبات ديالي. اول حاجه بيان سور تنجيبوا لا فارين ديالنا، كنديروها هكذا عندنا في البول ديال الغوبو ديالنا بحال هكذا. كنجيبوا هذيك المليحه حتى هي صايي، وغادي نكبوا واحد شويه ديال الماء هكذا فوالا. غادي نديروه صايي هكذا عندنا في الغوبو، كنديروا بيان سور صايي وصايي. غادي نبداو كنخدموا العجينه بشويه بشويه، ماشي ليسونسيال اننا ندلكوها، ولكن خصها غير تجمع معانا. فوالا كنشوفوا لحقاش العجينه ديالتنا ما بغيناهاش تكون رطبه. فيت اتونسيون، انا كيف تنقول راه درنا خصنا غير 300 غرام ديال الماء. بالحق سا ديبون لا فارين، الا كانت لا فارين اللي كتابسوربي بزاف، الا كانت لا فارين اللي كتشرب راه سي نورمال، ولكن ديروا اتونسيون زعما ان كومون دير لا تيكستور ديال العجينه ديالتكم ما تكونش رطبه. داكشي باش دابا الماء كنديروه بشويه بشويه. ان فوا كنشوفوا العجينه ديالتنا القوام اللي بغينا هو هذاك صاي كنحبسوا. هانتوما صاي كتشوفوا العجينه ديالتنا ها هي من بعد ما تجمعات معنا. هانتوما كي كتشوفوا راه ماشي رطبه، غير هي هكذا تنجمعوها. وبعد ما جمعناها كنديروا واحد شويه لا فارين هكذا في البلون ديال الطرافاي ديالنا، كنسرحوها واحد شويه فوالا. دونك فوالا الحبيبات ديالي، هانتوما صاي كي كتشوفوا من بعد ما درنا ليها لا فورم هادي. دابا تنجيبوا واحد البابي فيلم بحال هكذا يصاي، غادي اونفلا فيلمي هكذا مزيان. كتشوفوا صاي من بعد ما فيلميناها دابا غادي ندخلوها للفريغو ان شاء الله ترتاح معنا واحد ساعه. ونطوندو غادي نديروا البريباراسيون ديال كومون لاباط تاع الطوغاج ديالنا.
بالنسبه للطوغاج ديالنا غادي نهزو، هزينا نفس البول بيان سور. ها نتوما كي كتشوفوا هذا اللي خدمنا فيه تو سويت. غادي نديرو فيه 200 غرام ديال لا فارين ديالنا، اي بيان سور 600 غرام ديال البوغ ديالنا. غادي نحاولوهم نقطعوهم هكذا، ممكن تقطعوهم صغيورين. نديرو 600 غرام ديال البوغ ديالنا، كنديروها هكذا عندنا في الغوبو. باغ كونطخ هنايا غادي نديرو لا فوي او ليو دو كروشي صايي. وغادي نبداو نخليو كومون ندير العجينه ديالنا تخلط معنا مزيان. دونك ولا الحبوبات ديالي هانتوما كتشوفوا بان صايي العجينه ديالتنا لاباط ديالتنا ها هي زعما كي كتولي. كيف تنقول كنديروا فيها هكذا مع الزبده بيان سور، كنديروا فيها هكذا لا فارين باش ما تبقاش كتلصق. صايي من بعد ما ها هي هانتوما كي كتشوفوا كي تجمعات معنا. كنجيبوا بيان سور المدلك حتى هو وكنسرحوها حتى هي كيف درنا مع لاباط كومون دير دي ترومب ديالنا. اون في لا ميم شوز. كنحاولوا حتى هي نسرحوها بحال هذا الشكل هكذا، ولا كنعطيوها زعما نفس تكون شويه كبيره على الدي ترومب ديالنا. فوالا كنحاولوا نقادو ليها الجنيبات بحال هكذا. العجينه ديالنا ها هي واجده. لا ميم شوز حتى هي غادي نعاودو حتى هي غادي نديروها ولا فين حتى هي او كونتاكت. دونك فوالا الحبيبات ديالي ها نتوما كي كتشوفوا صايي العجينه ديالتنا هي واجده. دابا كيف تنقول غادي ندخلوها حتى هي ساعه المكانه بحال هاد الترومب ديالنا، وديك الساعه من بعد ساعه نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الطرافاي ديال الطوغاج كيف. دونك فوالا الحبيبات ديالي ها نتوما كي كتشوفوا صايي من بعد ما لاباط ديالتنا ها هي ارتاحت معنا واحد ساعه ديال المكانه. نتوما كي كتشوفوا تتولي شي شويه قاصحه. فوالا دونك فوالا دابا كتنجيبوها بحال هكذا وتنبداو تنسرحوها واحد شويه. هانتوما هكذا هادشي شويه ديال العرض. فوالا من بعد ما سرحناها هكذا شويه كنجيبو عندنا كومون لا دي ترومب ديالنا حتى هو كيف قلنا خليناه حتى هو ساعه تاع المكانه في الفريغو. فوالا دابا كنجيبو لا دي ترومب ديالنا وكنحطوه هكذا في وسط لاباط ديالت كومون ديال الطوغاج. سي لانفيرس، سي بور سا جوستومون تنقولوا ليها لاباط فويتي انفيرسي باسكو كنديرو دي ترومب او ميليو البور مي با لانفيرس. زعما سي با بحال كومون دير ماشي بحال لاباط فويتي كلاسيك. غنسرحوه واحد شويه يكون فوالا. نتوما فاش ترتاح العجينه راه كتطلق. دونك تنجيبو لاباط ديالتنا بحال هكذا. فوالا صايي وصايي كنسدوها بحال هكذا في هذا الشوي. كنسدو وسي الجناب هادو. فوالا نسدوهم مزيان باش ما كيتحلوش معنا. نفس الشيء لهاد البلاصه هكذا. ما نساوش نبداو تنديرو شويه لا فارين باش ما تلصقش معنا العجينه. راه كنعرفوا بان لاباط هادي فيها البيغ
دونك ها نتوما كي كتشوفوا دونك دابا تنجيو الاول زعما لي زيكستريميتي ديال لاباط عندنا وكنورقوا عليها مزيان. علاش فاش نديروه كذا؟ علاش جوستومون نتوما راه تنقول خصنا نديرو شويه الزبده باش ما تلصقش مع باردون شويه ديال لافارين باش ما تلصقش معنا. علاش كنديروا هاد القضيه هكذا نورقوا؟ تو سامبلومون باش لاباط ما تخرجش لينا. تنجيو للكوتي الاخرى حتى هي نفس الشيء كنورقوا عليها صيي وتنبداو تنورقوا هكذا بشويه بشويه على لاباط. حنا كنورقوا ولاباط ديالتنا اللي طرومب تاع او ميليو كيتسرح معنا. فوالا تنبداو تنحطوا الغلو ديالنا على هاد لي بوس هادو. هانتوما كي كتشوفوا فاش كون ابي شاك فوا على لي بوس ديالنا. فوالا ولاباط تبدا تتسرح معنا زعما بوحدها. فوالا لا ما نساوش بيان سور نبداو نديرو ان بتي بو د فارين ماشي بزاف ولكن ان بتي بو باش ما تلصقش معنا العجينه ديالنا صيي. وتنبداو تنسرحوا هكذا العجينه شويه بشويه. حنا غادي نديرها غير توغ سامبل، يعني غنجيب هذا فوالا بحال هذا الشكل هكذا. نحاول سيرتو نحيدو هاد لافارين ليكسي ديال لافارين كنحيدو فوالا. ما تنورقوش بيان سور على هذا الجنب هذا حتى تنتقنوا بان فاش تندوروا العجينه ديالتنا كيجينا عندنا لا ميم شوز. ديك الساعه عاد اننا نورقوا عليه بحال هكا فوالا. دونك هانتوما كي كتشوفوا هذا سي ان تور سامبل، يعني لا بات فويتي ديالنا خصها 5 تور. دونك فاش تنديروا كومون دير فاش تندوروا هذا غير على اون فوا، يعني كنجيبوه حتى الوسط بحال هكذا كنديروا عليه الاخر بحال هكذا كيتسمى ان تور. لا بات فويتي تيخصها كيف تنقول 5 تور. دونك تنحاولوا نقادو كومون دير تنحاولوا نقادو لي زيكستريميتي ديالنا غير باش يعطينا زعما داكشي مقاد مزيان وباش ما كنتلفوش بيان سور. كنحاولوا كنديروا واحد هكذا، يعني درنا ان تور. اشنو كنديروا؟ كنعاودوا كنفيلميوها مره اخرى ونعاودوا نخليوها في الفريغو تسنى واحد ساعه ديال المكانه اخرى. سي فري سا برون ان بتي بو لو طون، ولكن سي تري امبورطون اننا كل اونتر شاك توراج خصنا زعما نخليوها ترتاح واحد شويه. داكشي علاش لا بات فيوتي ديالنا كتديفلوبا زعما لوغ د لا كويسون. واحد ساعه ابري نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا التتمه ديال الوصفه ديالي. ها انتما كي كتشوفوا من بعد ما خليناها ارتاحت معنا كيف تنقولوا واحد ساعه ديال المكانه. ها انتما كي كتشوفوا عاودوا لا ميم شوز وانتوما تنعاودوا سي ميم comment dire, c'est la même procédure que tout à l'heure, seulement tout à l'heure درناها comment dire درناها à tour simple. دابا غادي نديرها à double tour. غادي نوريكم الطريقه فوالا. غادي هكذا نحلوها ديالنا. بعد ما ثاني عاودنا سرحناها اشنو غادي نديرو؟ توتالور درنا ان تور سامبل، دابا غادي نديرو دوبل تور. ستادير غادي نجيب العجينه ديالتي بحال هكذا، غادي نحاول نقادوها مزيان فوالا.
كل طرف غادي نجيبوه حتى الاوميليو بحال هكذا. نحاولوا نقادو العجينه هنايا عندنا. فوالا ودابا غادي نعاودو نجيبو هذا ونحطوه على الجهه الاخرى. دونك فوالا كيعطينا دوبل تور، تيوليو عندنا هكذا. فوالا لي بلي ديالنا تيكونوا هكذا. دونك هذا تيتسمى دوبل تور بلوس التور اللي درنا الاول هو 3 تور. دونك تنديرو بحال هكذا، سافودير راه دايرين 3 تور لاباط ديالتنا. دابا غادي نفيلميوها كوم دابيتود وغادي ندخلوها ان شاء الله للفريغو مده ساعه ديال المكانه، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد باش نشوفوا التتمه ديال لا غوسيت. فوالا الحبيبات ديالي، ها نتوما صايي كتشوفوا من بعد ما صايي ساعه ديال المكانه دازت على لاباط ديالتنا. دابا كومون دير دابا غادي نجبدوها بحال هكذا صايي وغنعاودو نخدموها. تعرفوا بان درنا 3 تور، يعني درنا البروميي سيتي ان تور سامبل، الدوزيام سيتي ان دوبل تور، يعني بقاو لينا دابا غير 2 تور. بيان سور غادي نديرو الفارين فوالا وصايي. غنعاودو نسرحو العجينه ديالتنا وتنديرو لا ميم شوز. بقاو لينا دوبل تور، يعني غادي نديرو نفس العمليه اللي درنا لا دوزيام فوا. يعني نجيبو لاباط ديالتنا بحال هكذا. فوالا دونك فوالا نتوما كي كتشوفوا. دونك دابا هذا هو دو تور، يعني هنعاودو لا ميم شوز، هنعاودو نتنيوها بحال هذا الشكل. فوالا صايي دابا 5 تور اللي درنا لاباط ديالتنا. دابا انا غادي نقطعها على 2. فوالا دونك فوالا حبيبات ديالي، ها نتوما كي كتشوفوا صايي من بعد ما كنا نقطعوها بحال هكذا. ها نتوما كي كتشوفوا الصراحه كي كتجي راه كتجي حاجه زويونه الصراحه. ها نتوما كي كتشوفوا هادي لاباط فويتي انفيرسي الصراحه الي كونسيي باش ديروها سيرتو في لا ميلفي او بيان لا غاليدير، ولا حقاش تجي وحتى تجي فوندونط اي او ميم طون فريابل. الصراحه حاجه رائعه في لابوش. وانتو الحبيبات ديالي كنتمنى ان الوصفه ديال هذا النهار تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. بيان سور الا عجبتكم ما تنساوش تابوناو في لاشين سي سي با كولكا وديروا البارطاج ان شاء الله مع الاصدقاء تاعكم والمعارف ديالكم ان شاء الله باش تعمل الفائده. ما تنساوش ان شاء الله باننا نشوفوا السيت اللي غادي نديروها ان شاء الله بلا بط هذه فويتي انفيرسي اللي غادي نديروها لي غاليتيغوا. كنتمنى انكم ان شاء الله تكونوا في الموعد، وكنتمنى سيرتو انك تنقول توجور ان المحتوى يكون تيناسبكم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو ليا في رياسكم وليداتكم وفي عائلاتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.